Yo, السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو على لي زانيماسيون اون 2D وكيفاش نسانكرونيزيوهم اون فونكسيون ديال لي موفمون. نمشيو هادشي كامل في اطار ان جو 2D. دونك نبداو على بركة الله. هادو هما لي زيماج اللي غادي نخدمو عليهم ونخليهم لكم فيا. هذا هو الكاركتير اللي غادي نخدمو به، وهنا عندنا واحد الجراوند، واحد البلاتفورم اللي غادي يكون كيتمشي عليها هاد الكاركتير هذا. دونك غادي نهزو كلشي نسيليكسيونيوه، ندير ليه دراغ اند دروب هنايا في يونيتي. كما كتلاحظوا الا جيت دابا بغيت نهز شي تصوير هنا ونحطها في لاسين مكتحقش، كاينه ايرور. علاش؟ حيتاش باقي ما قاديناش لو تيب ديال لا تيكستور ديال هاد لا فوتو هادي باش يونيتي يقدر يمانيبيليها ويخدم بها. دونك باش نقادو هاد المشكل هذا كتسيليكسيوني ديك ليماج اللي انت باغي تقاد اللي باغي تخدم بها في لاسين، كتجي لانسبيكتور لونغلي ديال لانسبيكتور وشي تيكستور تايب تحيدها من ديفولت كترجع لسبرايت وكدير ابلاي. دابا نقدر ندير لها دراغ اند دروب هنايا في لاسين نخدم بها في لو جو ديالي مزيان. اوكي دونك غادي نحلو وتصاور اخرى ندير لهم نفس الحاجه، ولكن ما نبقاش نشد كل تصويره وندير ليها بوحدها هكا الى اخر الابلاي. نشدهم كاملين، نشد الاولى شيفت حتى الاخرى ونجي للديفولت ونرجع سبرايت وندير ابلاي. فوالا. دابا شويه لورغانيزاسيون، غنجي هنايا نكري واحد الدوسي غنسميه سبرايتس. هنا فين غادي يكونوا كاع لي زيماج ولا كاع لي سبرايت اللي غادي نخدمو بهم في هاد لو جو هذا. دونك هنا غادي نهز هادشي كامل وغادي نحطو في سبرايتس. هنا نكري دوسي اخر ضروري لورغانيزاسيون فهمتي باش من بعد ملي تقلب شي حاجه تلقاها. بلاير، دوسي بلاير غادي نحطو فيه غير الكاركتير ديالنا والتصوير ديالها هنايا، وجراوند بلا ما نكريو ليه دوسي خلينا هنا مزيان. نجيو نسكرول هنا. اوكي دابا انا بغيت نحط، دابا ندخل للدوسي ديال بلاير. دابا انا بغيت نحط صوره ديال الكاركتير ديالنا، بغيت نحطو هنا، نحط الصوره ديالو السبايت ديالو. دابا الا جيت وزيتو حطيتو كيتحطوا ليا جوج تصاور هنايا. علاش؟ حيتاش بالنسبه ليونيتي واخا كاينين جوج ديال لي زوبجي كتصور هادي، وبالنسبه لي هادي كامله سبرايت وحده تاع اوبجي واحد. علاش؟ الا جينا وسيليكسيونينا هاد التصويره هادي، هاد السبرايت هذا، وجينا هنا للانسبكتور ومشينا للسبرايت مود، هنا سينجل، يعني انه بالنسبه ليونيتي هذاك السبرايت كامل راه سينجل، راه فيه اوبجي واحد. فحنا الا بغينا نقول ليونيتي لا راه فيه بزاف ديال لي زوبجي كنديرو من سينجل كنرجعو للملتي نديرو ابلاي. دابا اوكي دابا يونيتي ولا عارف بلي فيها بزاف ديال لي زوبجي، ولكن باقي ما قطعناهمش، ما قلناش ليه، ما حددناش فين كاين شاك اوبجي. هنا حنا عندنا جوج ديال لي زوبجي، جوج ديال لي كاركتير. شنو غادي خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو للسبرايت اديتور، نمشيو لسلايس نخليوها اون مود اوتوماتيك، يونيتي بوحدو غادي يديتيكتي لي زوبجي كاملين اللي كاينين في هاد السبرايت هذا. نديرو سلايس. دابا الا جيتو كليكيت على اليسار اليونيتي راه عرف بلي كاين هنا اوبجي هذا مدور عليه مكادريه، كليكيت على اليمين كيكادري لوبجي الاخر، ندير ابلاي باش يتابليكا هادشي ونخرج. دابا الا جيتو كليكيت على هاد الفلاش اللي كاين على اليمين كيبان لنا دابا بلي خرج لينا لي دو زوبجي اللي كانوا في هاديك السبرايت. دابا نقدر نهز كل واحد على حده، نهز هذا ونهز هذا. فهمتوني؟ انا غادي نخلي غير واحد ونخلي هذا، وغادي نجي هنايا في الهيرارشي وغادي نسميه بلاي. مزيان. هاد سكاي بوكس انا هاد اللور هادي مبقاتش تبقى تسمى زرقا نديزاكتيفيها، نكليكي على هادي. وحتى في الجيم شنو غادي ندير؟ نبغي نديزاكتيفيها. شنو غندير؟ نمشي للمين كاميرا نديزاكتيفي سكاي بوكس ونرجعها سوليد كولر. مزيان. دونك ها هو هادشي اللي كاين بالنسبه للبلاير ديالنا. صافي مزيان. دابا غادي نمشيو للجراوند. الجراوند الا جينا درنا ليه غليسي ديبوزي هنايا بلاصين هانتوما واحد معايا. بالنسبه ليونيتي هذا كامل هو الجراوند، ولكن حنا لا، الجراوند راه غير هو هاد البلاصه اللي مرسومه. بغينا حنا يونيتي يسيليكسيونا غير هاد البلاصه اللي مرسومه. هادشي لا راجع لاياش نفس البلان عاوتاني غادي تجي وغتسيليكسيوني. وبالنسبه ليه سبرايت مود بالنسبه ليه هذه كامله راه سينجل، راه اوبجي واحد. كي حنا بغينا نديتيكتيو البلاصه اللي كنرسمو بوحدها غادي نمشيو على نفس البلان ابلاي سبرايت اديتور سلايس اللي هو اوتوماتيك سلايس. دابا ولا مسيليكسيونا الجراوند ابلاي نخرج. دابا الا جيت درت غليسي ديبوزي هنايا كنت كندير دي تيست، داكشي علاش كان داك الجراوند لتحت قبيله كنت كنتيست. مزيان. دونك هذا هو الجراوند. دابا ولا نسيليكسيونيه كامل، نسيليكسيوني غير البلاصه اللي مرسومه.
مزيان. دونك غادي نجي هنايا وغادي نغونوميه، نخليه غير كراوند، وغادي نجي وغادي نكبر ليه لاطا، لي زوتي كاميرا ديالنا دايرين كلشي، فوالا، ونصرفوه فين يقدر يتمشى مزيان الكاركتر. وجينا بالنسبة للكاميرا نرجعوها 16 ملم. من الأحسن تحددو شكون ليه لاطاي ديال الكاميرا ولا زعما الشاشة شحال كيفاش غتكون من الأول ديال الخدمة على لو جو ديالكم. مزيان، كيفاه كنهبطو شوية، هذا هو البلاي. دابا إلا جينا ودرنا بلاي الجيم ديالنا شنو غادي يطرا؟ غنلاحظو بلي هاد مكطرا حتى حاجة، البلاير لاصق في بلاصتو، الجراوند تا هو لاصق في بلاصتو، حاجة مكتحرك. علاش؟ حيتاش حتى حاجة مكتابليكا عليها لا غرافيتي. إلا بغينا البلاير تولي الغرافيتي تابليكا عليه خصنا نزيدو ليه داك الكومبوزون. نجيو هنا نديرو اد كومبوننت ونديرو ريجيد بادي 2 دي، ماشي ريجيد بادي تو كور 2 دي، حيت حنا خدامين في لا 2 دي هنايا. دابا اللي جيت درت بلاي هانتوما، دابا البلاير هابط تما طرا واش غنشدو انا شفتو طايح لتحت. علاش؟ حيت دابا ولات كتابليكا عليه لا غرافيتي. دابا إلا بغينا نعاودو نفوكسيو عليه غنكليكيو على بلاير دو فوا، غنرجع ليه الفوكس. وغتقولي علاش ما تلاصقش ما طاحش وتحط على الجراوند؟ تو سامبلومون حيتاش ما كيديتيكتاوش لي كوليزيون. علاش ما كيديتيكتاوش لي كوليزيون؟ حيتاش البلاير باقي ما زدناش ليه واحد الكولايدر، حيتاش انطلاقا من هذاك الكولايدر كيقدر لوبجي اللي عطيتيه ليه داك الكولايدر يبدا يديتيكتي لي كوليزيون. مادام انه البلاير ما عندوش كولايدر والجراوند حتى هو ما عندوش كولايدر، فما غيقدروش يديتيكتيو لي كوليزيون بيناتهم، فبالتالي خصني نزيد ليهم بجوج دي كولايدر. دونك كولايدر بوكس كولايدر غنزيدوها للبلاير، بوكس كولايدر 2 دي، سميتو دوبال 2 دي، هي البلاصة الخضراء. دابا انطلاقا من هاد البلاصة الخضراء غيقدر يبدا يدير دي زانتيراكسيون مع لي زوبجي اللي تا هما عندهم ان كولايدر. داكشي علاش الجراوند تا هو غادي نجي وغادي نزيد ليه بوكس كولايدر تا هو. وباش شوية نتحكم فيه نبدلو غنكليكي على هاد اللعيبة هادي اللي فيها 3 نقاطي ونهبطها شوية باش يبان الكاركتير ديالنا بحال كيتمشى على الأرض، يعني تحت فوق منو ماشي بحال كيتمشى على الكاز. مزيان، دابا إلا جيت ودرت بلاي غادي نلاحظو بلي البلاير ديالنا فعلا غادي يجي وغادي يتحط على الأرضية، صوف كيفما كتلاحظو شتو كيبان اللور جا وراها. علاش؟ حيتاش إلا جينا السبرايت رندر ديال البلاير كيفما كتلاحظو السبرايت اوردر ان لاير هنا زيرو والجراوند حتى هو زيرو، بجوجهم عندهم بحال قلتي هاد الاوردر ان لاير شكون هو اللي عنده الاسبقيه يبان على الاخر، فبحال قلتي بجوجهم عندهم زيرو زيرو، فبجوجهم كاينين في نفس النيفو بحال هكا. دابا الا بغيت البلاير هو اللي يبان لقدام تخيلوا بلي البلاير هو هاد اليد هادي بغيتو يبان هو لقدام، دونك خصني نزيدها شويه هنايا. باش نزيدها غادي نزيد لها الاوردر ان لاير نعطيها واحد باغ اكزومبل، ملي غادي تولي هي واحد غادي تولي زايده شويه لقدام على الكلاس على الجراوند، بالتالي غادي يبان هو اللي البلاير هو اللي غيبان لقدام. فهمتوني؟ دونك هو بحال قلت هادي الاسبقيه، شكون اللي عنده البريوريتي يبان على الاخر. دونك ها هنا عطيتها الجراوند نتردو البال وخصني نعطيها للبلاير. البلاير عطيتو واحد، دونك واحد وزيرو لا كومبارينيهم، واحد هو اللي عنده واحد هو اللي بريوريتير يبان لقدام، دونك بلاير بريوريتير باش يبان لقدام على جراوند. إلا جينا درنا بلاي ميبقاش عندنا داك المشكل. فوالا هو دابا ولا كيبان لقدام مزيان، ولكن لحد الساعة باقي مكنقدروش نتحكمو في البلاير ديالنا. نتوما نهضرك على لي فلاش وهذا مكنتحكموش فيه، خصنا نقادو نهاندليو هاد البلان هذا. كيفاش غادي نهاندليو؟ ديجا كيفاش غادي نتحكمو في هاد البلاير ديالنا؟ نتحكمو فيه انطلاقا من ريجيد بادي، هو باش غنمانيبيليه. ديجا واحد البلان هنايا جرافيتي سكيل، هانتوما لاحظوا إلا جيتو درت بلاي كيفاش كيتم هابط البلاير، كيتم هابط شويه بحال شي ورقه طايحه من السما، الجرافيتي مكتابليكاش عليه بزاف. هنا نقدروا نبدلوها، نقدروا نقولوا بيونيتي هاد لوبجي هذا بغينا لا غرافيتي تحكم فيه مزيان، غنجيو نطلعوه هنا في جرافيتي سكيل نديرو ليها 3، نجيو نشدو البلاير غنعاود هنا نطلعو. دابا إلا جينا لحناه دابا كيطيح بالزربه، كيطيح شويه كيبان بلي راه ثقيل طيح مزيان 3 مزيان. ونجيو كوليزيون ديتكشن ندير لها كونتينوس باش يبدا يديتيكتي لي كوليزيون. الفرق ما بين كونتينوس و كونتينوس و ديسكريت هو انه كونتينوس كيبقاو دوك لي كوليزيون كيديتيكتاو بزاف اشاك فوا، كيبقى يونيتي كيحاول يديتيكتي لي كوليزيون، يعني كتاخد لي ريسورس كتر مي كيكون داكشي زعما شنو نقول لكم
يعني كيكون بلو كيبقى ديتيكتي بزاف اشاك فوا فهمتو. والاخرى ديسكريت اقل شويه فهمتوني. ولكن مادام انه حنايا غادي نتحكموا في الموفمون ديال البلاير ديالنا بطريقه بريجيد غادي من الاحسن نديروها كانجلوس. ونجيو هنا بالنسبه لي كونترانت هاد فريز روتيشن غنديرو فريز روتيشن على لاكس ديال لي علاش باش ما يتقلبش لينا الكاركتير ديالنا. يعني جينا دورناه على لاكس ديال لي زد نتوما نرجعو للطلعه ديال لاكس ديال لي زد هو لاكس الزرق. الا جينا باش ما يطراش ليه بحال هكا ما يتقلبش فهمتو. داكشي علاش غنديرو ليه فريز روتيشن على لاكس ديال لي زد مزيان. وهانتوما لاحظوا معايا هنا في انفو عندنا واحد البروبريتي اللي غادي نلعبو عليها بزاف في هاد التحكم في البلاير ديالنا اللي هي فيلوسيتي. عندك هنا فيلوسيتي هي فيكتور دو عندها اكس وعندها ايكغيك. لاحظوا الا جيتو درت بلاي لاحظوا لا فالور ديال الايكغيك غادي تبدا تبدل شفتوها. اون فوا تنطلعو الصورة نعاود ندير انفو ها هي ايكغيك كما لاحظتوا. اون فوا غادي نطلقو غتبان لكم لا فالور ديال ايكغيك سالبة يعني سالبة حيتاش كيطيح. الوغ كو الا اش غندير باش تبان لكم غادي نشد غرافيتي سكيل وغادي ندير له موان زعما يبدا طاير البلاير ديالنا. مادام انه طاير الا بغينا نفوكسيو عليه كنديرو شيفت اف شفتوا راه هو طاير في السما. كيفما كتلاحظوا لا فالور ديال الفيلوسيتي في إيكغيك كتبدا طالعة بوزيتيف. ولكن اون فوا غادي يبدا يطيح باش يبدا يطيح نعاودو نرجعو الغرافيتي لواحد ندير لها 10 ولا 100 كاع اوبس بزاف هادشي. لا ندير ليه نرجعها واحد شوية ونطلقو. اون فوا غادي يبدا يطيح تكون سالبة ملي كيكون طاير تكون موجبة. هادي غادي نلعبو عليها مزيان. وبالنسبة لهنايا في لاكس ديال لو زيكس غادي نلعبو غنبداو نبدلو هاد لا فالور باش يبدا يتحرك على اليمين ولا على اليسار انطلاقا من هاد الفيلوسيتي باش غادي نتحكمو في البلاير ديالنا. بلا ما نطول الهضرة غادي نجيو كنحاول نمشي بشوية باش يكون كلشي واضح وزوين. دونك نجيو دابا وغادي باش غادي نقادو المومون نقادو من سكريبت نجيو عاوتاني قضية الأورغانيزاسيون نكريو واحد الدوسي نسميوه سكريبت ونحطو فيه كاع السكريبت. نكريو واحد السكريبت هنايا create سي شارب سكريبت ونسميوه بلاير. مزيان هاد السكريبت هذا غادي نحط فيه دي انستركشن غادي يتحكموا في البلاير. مادام انني هادوك لي انستركشن بغيتهم يتحكموا في البلاير فخصني نلصق السكريبت في البلاير. نجي للبلاير هنايا غادي نلصق فيه السكريبت سوا غادي نجي لتحت هنا ندير لي غليسي ديبوزي نحطو هنايا اولا نجيو نلصقو على البلاير هنايا في لايغارشي. مزيان باش نحل السكريبت كندوبل كليكي هنايا. دونك فوالا هذا هو السكريبت هنايا محلول. كيفما كتلاحظوا اون فوا كتكري سكريبت كيكون فيه هادشي باغ ديفو. هنايا عندنا دو ميثود في السكريبت ديالنا. الميثود الاولى هي ستارت. دوك لي انستركشن اللي كتجيو كتحطهم هنايا في الداخل ديال هاد لا ميثود ستارت كيتيكزيكوتاو اون فوا داك لوبجي كيكون اكتيف. يعني في هاد الحاله حنا لوبجي اللي غادي يكون اكتيف هو بلاير. اون فوا غادي يكون اكتيف في لاسين شنو كيطرا كتيكزيكوتاو هاد لا ميثود هادي اون فوا داك لي انستركشن اللي تحط فيها كيتيكزيكوتاو اون فوا مع البداية مع كيكون اكتيف هذاك لوبجي كيتيكزيكوتاو دوك لي انستركشن. من بعد كاين ابديت دوك لي انستركشن اللي كتحط فيها كيبقاو تيكزيكوتاو ابري شاك فريم كيبقاو تيكزيكوتاو دوك لي انستركشن يعني اون بيرمانونس. فوالا داكشي اللي كتبين في لي كومونتير مثلا. فوالا دونك شنو غادي نحتاجو حنايا باش نديبلاسيو البلاير ديالنا. غادي نحتاجو نلعبو على ريجيد بادي ديالو. دونك هاد ريجيد بادي هاد الكومبوزون ديال ريجيد بادي خصنا نحتاجو نشدوه ونستوكيوه فواحد لا فاريابل باش نقدرو نمانيبيليوه هنايا في السكريبت ديالنا. غنديكلاريو واحد لا فاريابل تيب ريجيد بادي 2D ياك نسميوها ار بي اختصار من ريجيد بادي. ونجيو هنايا في ستارت مع غادي تيكزيكوتا هاد السكريبت هذا شنو غادي يطرا ار بي غادي نافيكتيو ليها هاد الكومبوزون ريجيد بادي. دونك غادي نديرو جيت كومبوننت شنو كدير كتشد لك داك لوبجي اللي كتشد لك داك الكومبوزون اللي ماتاتشي لداك الكومبوزون اللي كاين في هذاك لوبجي اللي فيه السكريبت. دونك هاد السكريبت هذا بلاير كاين في هاد لوبجي بلاير
دونك ملي كدير جيت كومبوننت كتشد لك الكومبوزون اللي كاين في هاد لوبجي هذا اللي محطوط عليه السكريبت، يعني شي كومبوزون من هادو ريجيد بادي ولا البوكس كولايدر الى اخره. حنا شنو بغينا ريجيد بادي، دونك كنجيو كنسبيسيفيوه هنايا اونطخ لي شوفون، كنكتبو هنايا ريجيد بادي جودي، ومن بعد كنساليو واحد جوج ديال الاقواس بحال هكا. دونك دابا في هاد لا فاريابل ار بي ستوكينا هاد الكومبوزون هذا ريجيد بادي باش نقدروا نلعبوا به كما بغينا ونتحكموا فيه هنايا في السكريبت. مزيان، دابا غادي ندوزو للابديت. ابديت شنو غادي نديرو فيها؟ غادي ديجا حنايا ملي بغيناه البلاير يتحرك على اليمين ملي نوركو على فلاش على اليمين، ويتحرك على اليسار ملي نوركو على فلاش على اليسار. دونك باش يكون عندنا باش نعرفوا باش شنو نقول لكم، باش نمانيبيليو اولا باش يكون عندنا اكسي لهاد اللعيبات هادو، خصنا نخدمو بلي زينبوت، ودوك لي زينبوت نستوكيوهم فواحد لا فاريابل. هاد لا فاريابل غادي نسميوها تكون دو تيب فلوت، نسميوها دير اكس ياك direction x direction dans l'axe des x. نديرو هنا دير x ايكال شنو غادي نستوكيو في هاد لا فاريابل هادي، نستوكيو فيها دوك لي فالور اللي كترجعهم لينا اللي كيرجعوا لينا على حسب الانبوت اللي درنا. فملي كتورك على فلاش على اليمين نورمالمون كترجع لك واحد، كتورك على فلاش على اليسار كترجع لك موان زون، ملي كتورك على والو كتكون كترجع لك زيرو. فهمتوا؟ ومادام انه ابديت كتاكزيكوتا اشاك فريم، يعني ملي غادي تورك على اليمين غادي ترجع لك واحد وغتستوكا في دايركشن اكس في دير اكس ياكو. ملي غتطلقها يعني راك ما مورك على والو غادي تولي عندك زيرو، كترجع لك زيرو كتستوكا في دير اكس، يعني نورمالمون خصك تبقى في بلاصتك. المهم باش نشوفو لي زينبوت باش ناخدو لي زينبوت كنعيطو على هاد الانترفاس هادي، ها هي input interface into the input system. باش يكون عندك اكسي للانبوت سيستم، يعني ملي كتفرك على اسباس ولا كتفرك على فلاش على اليمين ولا اليسار كيخصك تعيط على الانترفاس انبوت بوان، وشنو كدير جيت اكسس. كاينه جيت اكسس وكاينه جيت اكسس راو. شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو درت هنا بنش اش كيقولوا ليه. دونك فوالا ملي كتورك باغ اكزومبل هنا على فلاش على اليمين اشنو كيطرا في جيت اكسس توكو بلا راو، اشنو كيطرا؟ فاولا نقولوا نبداو بها هي الاولى جيت اكسس راو. شنو كيطرا في جيت اكسس راو ملي كتورك على فلاش على اليمين؟ فاللي كيطرا هو انه هاد الانبوت بوان جيت اكسس راو اشنو كترجع لك؟ كترومبلاصا الا وركت على فلاش على اليمين كتوقع الا وركتي على فلاش على اليمين تترجع لك واحد، فهمتوا؟ وديك واحد كتستوكا في دايركشن اكس، فهمتوني؟ الوغ كو فوالا الا وركتي على فلاش على اليسار كترجع لك موان 1 ديريكت، فهمتوا؟ ولا ما وركتي على والو كترجع لك زيرو. مزيان. الوغ كو الاخرى جيت اكسيس بوحدها توكور، فملي كتورك على فلاش على اليمين ما كترجعلكش واحد النيشان، كتبدا لك بلي فالور كتبقى غادا سموتلي، فهمتوا؟ غادا شويه بشويه كترجع لك لي فالور غاديين وكيكبروا حتى كيوصلوا لزيرو، فهمتوني؟ هذا هو الفرق. فهمتوا؟ يعني لي فالور كيبقاو غاديين من الزيرو لواحد. هذه في حاله وركت على فلاش على اليمين كيبقاو غاديين بشويه من الزيرو حتى لواحد، يرجع لك 0.2 0.4 الى اخره حتى توصل لواحد. ماشي بالزربه، المهم كيكونوا سموتلي، فهمتوا؟ هذا هو الفرق. وكذلك نفس الحاجه فعل اليسار، فهمتوا؟ مزيان. المهم حنا ما عندنا ما نديرو، بغينا يعطينا غير سوا زيرو سوا واحد سوا موزان، دونك غنديرو اكسس راو. وهنا كتعطيه الداخل كتعطيه السميه ديال لاكس، فهمتوا؟ ديما راه فيجوال ستوديو اللي تيكمل لكم، فهمتوا؟ جيت عاوتاني طبيتها، فهمتوا؟ غادي تكتب جيت اكسس راو automatically returns the value of the virtual axis identified by axis name with no smoothing filtering applied. يعني ما كاينش smoothing. والداخل ديال لي بارونتيز كيخصك دير واحد سترينغ، يعني واحد لاشين دو كاركتير اللي هي لاكسيس نيم، يعني لاكس اللي انت باغي تاخد لي زينبوت ديالك. حنا فهاد لو كا سي لاكس هوريزونتال، دونك شنو غادي نكتبو في الداخل؟ نكتبو هوريزونتال بحال هكا. خصكم ما تغلطوش فاش تكتبوا فيها، كتبوها كيف ما هكا. فوالا مزيان. دابا ولات عندنا لا فاريابل ديال اكس كيتستوكاو فيها سوا زيرو سوا واحد. واحد الا وركنا فلاش على اليمين، موان زيرو الا وركنا فلاش على اليسار، زيرو الا ما وركنا على والو. مزيان. دونك دابا اون فونكسيون دو هادشي بغينا نديبلاسيو البلاير ديالنا. البلاير كنديبلاسيو انطلاقا من اشنو؟ من ريجيد بادي. اي حاجه ملي عندها علاقه بريجيد بادي من الاحسن تمانيبيوليها واحد لا ميثود سميتها void fixed update. فهمتوني؟ هاد fixed update هي كتيكزيكوتا
اشاك فريم فهمتوني، غير هي مزيانه تحط فيها لي انستركسيون اللي متعلقين بالريجيد بادي. سي لو كا بالنسبه لينا حيت حنايا غنتحكموا غنحركوا البلاير ديالنا انطلاقا من الريجيد بادي. دونك غادي نديرو ار بي بوين ومن اين بلاصه بالضبط فيلوسيتي، من الفيلوسيتي ديالو هاد البروبريتي فيلوسيتي. انا الوقت كله يدير هذا سمحولي. فوالا هاهي فيلوسيتي انطلاقا من هنايا. دونك حنا باغيين ها هو ار بي مستوكي فيه نورمالمون هاد الكومبوزون ار بي ريجيد بادي، ولكن حنا بغينا ناكسيديو بالضبط للفيلوسيتي. دونك غنديرو ار بي بوين فيلوسيتي ايكالا اشنو ايكالا نيو فيكتور. مادام انه كيما كتلاحظوا فيلوسيتي سي ان فيكتور 2 فيه دو كومبوزون لاكس ديال لي زيكس ولاكس ديال لي زيكس، دونك سي ان فيكتور 2. فيكتور 2 شنو غادي ندير لداخل؟ غادي ندير فيه فلاكس ديال لي زيكس، غادي نعطيه كوم فالور لهاد الفيلوسيتي هادي، غنعطيها في اكس، غادي تبدا تعطاها لا فالور ديال الديريكسيون. في حاله وركت على واحد وركت على فلاش على اليمين شنو غادي يطرا فيلوسيتي هنايا غادي تعطيها واحد. ملي غادي تعطى الفيلوسيتي فلاكس ديال زيكس واحد غادي يبدا ديبلاسا الجوار البلاير ديالنا على اليمين فهمتوني. ولا وركت على الفلاش على اليسار يعني موان يعني غادي تعطى الفيلوسيتي بوان اكس هنايا غادي تعطيها موان يعني البلاير غادي ديبلاسا على اليسار مزيان. دونك ما عرفتش واقيلا لي ديريكسيون كنا مقلوبين حيت كنصور بالتليفون. المهم راه كنت كنقول كومنت فوالا. وبالنسبه لاك ديال لي زيكار غادي نحتفظوا بنفس هاد فيلوسيتي بنفس الايكغيك فهمتوا. هذاك اللي كنا كنشوفو قبيله كان طاير البلاير كتكون بوزيتيف كان هابط طيح كتكون نيجاتيف نحتفظوا بها هي. دونك غادي نعاودو نديرو نفس الحاجه نافيكتيو ليه ار بي بوين فيلوسيتي نيت ار بي بوين فيلوسيتي بوين ايكغيك يعني لا فالور غتبقى انشونجي. مزيان هادشي كافي باش انه يمكننا من اننا نتحكموا في البلاير ديالنا. غادي نونجستري كونترول اس باش هادشها وغنجي هنايا وغادي ندير بلاي. فوالا دابا الا وركت على فلاش على اليمين ها هو البلاير كيديبلاصا على اليمين شفتو. دونك البلاير كيديبلاصا على اليمين ورك على فلاش على اليسار البلاير كيديبلاصا على اليسار. مزيان كاين ديبلاسمون ولكن ثقيل دونك انا غادي نتحكم فيه غادي نهاندليه بواحد لا فاريابل غادي ندير واحد لا فاريابل اللي كتحكم لينا في السبيد كتكون فلوت سميو موفمنت سبيد نينيسياليزيوها 100. وشنو غادي ندير ليها؟ غادي نديرها دو تيب سيريالايزد فيلد. علاش؟ سيريالايزد فيلد فملي كدير هاد لو موكلي هذا سيريالايزد فيلد قبل من شي فاريابل قبل من لا ديكلاراسيون شي فاريابل هذيك لا فاريابل اش كيطرا ليها كتبان في الانسبكتور. انتما غادي نشوفوا هذا غير هو هاد الموفمنت سبيد شنو غندير ليها غادي نجي وغادي نضربها في الانبوت جيت اكسس راو الى اخره فهمتوني. نجي وغادي نضربها وات موفمنت سبيد. دونك نتوما لاحظوا رجعت دابا اليونيتي ها هو كيكومبيلي. ملي غادي نمشي غادي نسيليكسيوني بلاير وغادي نجي هنايا السكريبت كما كتلاحظوا عندنا الموفمنت سبيد عندنا ديك الفاريابل الصون هنا نقدر نجيو نبدلها ونرجعها 200 500 فهمتوا اللي بغينا يعني بلا ما نبقى اشاك فوا نمشي للسكريبت ونكون نبدل لا فاريابل ونرجعها هنايا مع 200 ولا شحال نرجعها ونعاود نعاود اونغوجيستري ونكون ونرجع هنا يبقى يكومبيلي فهمتوا. فهادي كتختصر عليك الوقت ملي كدير هاد لي موكلي هادوك تولي تبدل لي فاريابل لي فالور كيما بغيتي من يونيتي نيت. وشكون هي لا فالور لي بريوريتير؟ لا فالور البريوريتير هي اللي كتكون حاطينها في يونيتي كندير بلاي. دونك في هاد الحاله غادي ياخد 500 ياخد 500 ما ياخدش 200. دابا نجي ديبلاسيت وي كيطير 500 راه بزاف كيدير نديرها اجوج ولا نديرو 5 نسناو يكومبيلي 5 ندير بلاي. دابا مزيان دابا مزيان هو دابا البلاير ديالنا ولا كيتحرك مزيان. دابا غادي ندوزو اشنو غادي ندوزو دابا للتنقاص بغينا ينقص دابا على لاكس ديال لي زيكس مزيان. دابا بقى لي باش يبدا ينقص غادي نجي وغادي نهاندليو هادشي فين في الابديت. امتى بغينا ينقص غادي بغينا يبدا ينقص ملي نوركو على لا باغ ديسباس ملي نوركو على سبيس بار فهمتوا. يعني اف input هاديك input الانترفاس اللي كتحكم لينا في الانبوت input بوين get button يعني اون فوا نوركو على شي بوطونه
على شي بوطونه. شنو غادي يطرا؟ كاينين بعدا دي فاريتي، كاينه جيت بوتون وكاينه جيت بوتون داون، كاينه جيت بوتون اب. هادو ديال الماوس هادو ديال لاسوار انا نديرهم حاليا في هاد لوكا. والجيت بوتون هادي ملي كتكون كديكلونشي لك ليفينمون ولا كترجع لك اون فالور ملي كتورك على ديك البوطونه. تحبس لي لونغيسترمون في التليفون، المهم علينا. دونك جيت بوتون كترجع لك اون فالور ملي كتورك، ملي يلاه كتورك على البوطونه، ملي كتبقى مورك عليها وملي كتطلع منها صباح. فهمتوا؟ الفرق جيت بوتون داون اون فوا امتى كترجع لك اون فالور، كترجع لك ملي يلاه كتورك، اون فوا كتورك، ولكن واخا بقيتي مورك متبقاش تعترف بها. المهم هو ملي يلاه كتكون وركتي. وجيت بوتون اب ملي كتطلق من البوطونه، ملي كتحيد من الصباح، هذا باش كترجع لك اون فالور. دونك حنا في الحاله بغينا جيت بوتون داون اون فوا نوركو يديكلونشا ليفينمون، بقينا موركين مع المغاربه. نشوف جيت بوتون داون هنا بوطونه ديال الجامب. بوطونه ملي كتكتب هنايا جامب بالنسبه ليونيتي هي سبيس بار. فملي غادي تكون مورك على سبيس بار هذه هي لا كونديسيون. اي اشنو اخر، خاص الفيلوسيتي ما نبقاوش نقزو في اي وقت، نكونوا كنقزو ملي نورك على سبيس بار، ولكن ملي نكونوا محطوطين على الارض. امتى كنكونوا محطوطين على الارض؟ ملي جينا اليونيتي هنايا ودرنا بلاي، ملاحظ معايا الفيلوسيتي ديال البلاير. هانتوما غادي نجيو نديرو انفو، لاحظ هنا الفيلوسيتي عنده زيرو حيت هو كاين في الارض، ولكن على لاك ديال لي زيكراك لاحظ فغادي كنطالقو هنا نيجاتيف نيجاتيف، كيتحط في الارض كتكون زيرو. فهمتوني؟ ملي كيكون كيتمشى زيرو زيرو، يعني كيكون في الارض ملي كتكون الفيلوسيتي على لاكس ديال لي زيكراك كتكون زيرو. دونك غادي نزيدو هاديك لي كونديسيون اي ان ار بي ريجيد بادي بوان فيلوسيتي ايكغيك ايكال زيرو. في هاد الحالة نكونو متأكدين انه البلاير ديالنا في حالة هنا اف الا وركنا على سبيس بار والبلاير الفيلوسيتي ديالو كان زيرو، يعني انه كان محطوط في الارض. شنو غادي خصنا نديرو؟ خصنا ننقزو. باش ننقزو شنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو واحد اللعيبه سميتها سميتها اد فورس. يعني ريجيد بادي كنابليكيو عليه واحد لا فورس. اد فورس هي هادي كتاخد لداخل كوم بارامتر واحد الفيكتور دو د. هاد الفيكتور دو د غادي نسميوه هو فيكتور دو بوان اب. حنا بغينا نابليكيو لا فورس الفوق، يعني اب في اتجاه الفوق، وغادي نضربوها في الجامب فورس. واحد الفاريابل نسميوها الجامب فورس كنسدو هاد الجامب فورس. نجيو نديكلاريوها هانتوما هنايا، نديروها سيريالايز فيلد حتى هي باش نقدرو نتحكمو فيها من الناس بالفعل ديريكتومون. ها هي الجامب فورس ونينيسياليزيوها لواحد 500. مزيان فوالا. ففي حالة دابا وركنا على سبيس بار وكنا محطوطين في الأرض، نورمالمون غادي نراجوتيو واحد لا فورس على الريجيد بادي في اتجاه الفوق فيكتور دو بوان اب مضروبة في هاد الجامب فورس، يعني غادي تابليكا واحد لا فورس على البلاير الفوق. هادشي اللي غادي نتيستيه حنا دابا. خليوه يكومبيلي، ندير بلاي. كنجمع اسباس راه هو تينقص، اسباس تينقص، ولكن الا كننقص وكندير اسباس متيعاودش ينقص. فهمتوني؟ مزيان. كون ما كناش زدنا هاد الكونديسيون هادي وشحال ما وركت على اسباس بقى ينقص، واخا هو ديجا في الصباح يعاود ينقص. تيستيوها الا بغيتو. مزيان. دونك دابا مزيان بالنسبه لي موفمون ديال الكاركتير ديالنا راهم ناضين كناضيين. شنو غادي نقادو دابا؟ غادي نقادو لي زانيماسيون. مزيان ركزوا معايا دابا في لي زانيماسيون. غادي نجيو هنا لاسيت، لاسيت كتكون هنايا، وغادي نكريو واحد الكونسيون نسميوه انيميشنز. مزيان. وغادي نمشيو دابا للسبرايتس، ندوسو ديال السبرايتس ونمشيو للبلاير. نبداو بايدل، هادي هي الانيماسيون اللي بغيناها تبقى تلعب باغ ديفو. فهمتوني؟ دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو هنا الانيماسيون، لونغلي انيماسيون ما كانش طالع عندكم هنايا، غادي نبداو انيميشن انيماسيون. مزيان. غتسيليكسيوني البلاير اللي باغي تكريو ليه كاركتير، حيت هو اللي باغي تكريو ليه لي انيماسيون. نشوفو تكليكيو على كرييت. باش تكليكيو على كرييت هنا غادي تختاروا الدوسي اللي غادي تحطوا فيه الانيماسيون. يلاه كرييناه سميتو انيميشنز، باش نسيليكسيونيوه ونعطيو السميه للانيماسيون. الانيماسيون هي ايضا فوالا. هانتوما الا مشينا دابا الانيماسيون هي عندنا هنايا ايضا. هاد البلاير هادي كتكري باغ ديفو، كيكري لك واحد لانيماتور، يعني كيكري لك واحد لانيماتور تيلصقو على البلاير باش
شفتوها هو تزاد عندنا واحد الكومبوزون انيماتور، هذا هو اللي كيتحكم في لي زانيماسيون كاملين فهمتوني. مزيان ما علينا حنا دابا ها هو عندنا ايضا هنايا غادي نمشيو للدوسي اللي فيه لي بلاير سبرايت، وغادي نشدو هاد لي زيماج اللي متعلقين بالانيماسيون ايضا. هنا كاين عندنا ايدل 0 ايدل 1 غادي نحطوهم هنا نجليسي ديبوزي هنا هوب. نمشيو لللاين هنايا خصني نسيليكسيوني بلاير هو الاول غادي دابا نديرو نجليسي ديبوزي هنا. لاحظوا دابا اللي جيتو درت بلاي اول بلاير ديالنا كيلعب الانيماسيون ايضا ها هي كتلعب بالزربه. علاش؟ حيت شفنا انايا السيمبلز عندنا 60 طويله بزاف. نرجعو هذا نوركو على اونطري ولا سوا اونطري سوا طابولاسيون. دابا نديرو بلاي دابا راه تيلعب الانيماسيون باقا مزربانه ديال 5 مزيان. الانيماسيون كتلعب بسرعه اللي مزيان. دابا كريينا الانيماسيون ديال ايضا ملي يكون البلاير ما كيتحرك لا على اليمين لا على اليسار ما تينقز ما واقف في بلاصتو غادي يلعب هاد الانيماسيون هادي. سالينا مع ايضا دابا غادي نجيو غادي نديرو غادي نسيليكسيوني البلاير ونكليكيو على فين كاينه ايضا ونديرو كرييت نيو كليب وغادي نكرييو الانيماسيون 1. فوالا الانيماسيون 1 غادي نجيو هنايا لهادي وغادي هادي باقي كاع ما قادينها هكا غنرجعو للجيب سبارت اديتور ابلاي ولا سلايس دابا هما ولاو مقادين ابلاي نشوف بحالاتنا ها هما كاملين سيليكسيونيهم كاملين شيفت حتى للخا جليسي ديبوزي هنايا دابا بلاي كما كتلاحظ هو دابا ولا كيقدر يجي هو كتلعب بالزربه ندير ليها فا مزيان صافي. اوكي ها هي سالينا مع ران. دابا بقات لينا بجامب كاينه بجامب اب وكاينه بجامب داون. جامب اب غادي نجيو هنايا صافي نسدوها نديرو بجامب كاين بجامب اب باقي حتى هو مقاديناش دونك نجيو نرجعو هاد هنا. علاش كنديرو هكا؟ حيتاش بالنسبه ليونيتي هادي كامله سبرايت وحده كنجيو كنرجعوها ملتيبل كندخلو سبرايت اديتور ابلاي سلايس اوتوماتيك سلايس باش يونيتي يعرف بلي راه هما دوز اوبجي ديفيرون كاينين في سبرايت وحده فهمتي. ابلاي نخرجو بحال هكا فهمتيني. فوالا دونك دابا الا جيت طولت هنايا غادي يبانو لينا جوج. غادي نشد جامب اب وغادي نحطها هنايا في الانيماسيون جامب اب وهي فيها غير فريم وحده كيما كتلاحظوا. غادي نرجعو ندير لها واحد اونطري صافي هادي جامب اب حتى ماشي بحال ران باغ فيها بزاف ديال لي فريم شفتوها بزاف. هادي جامب اب فيها غير وحده داكشي علاش درناها في سيمبل درنا لها غير واحد. من بعد كرييت وحده اخرى دابا جامب داون غادي نجيو غادي نحطو جامب داون هنايا فريم وحده صافي. هاهما لي زانيماسيون كاملين خدمناهم. دابا شنو بقى لينا زعما كرييناهم دابا بقى لينا نجيو نهاندليوهم هنايا في الانيماتور. كنجيو هنايا للويندو كتقلبو انيميشنز انيماتور كتحلو هما كاع لي زانيماسيون اللي حنا كريينا. كاينه ايدل ران كاين جامب اب جامب داون شفتوهم هما كاملين كاينين هنايا. دابا غادي خصنا نقادو لي ترانزيسيون بيناتهم. ديجا واحد الملاحظه هو انه في حاله نتوما كرييتو ران هي الاولى تقدر تكون طلعت لكم بحال ما طلعت هي الاولى اللي مسيليكسيونيو بالورانج. فهادي باغ ديفو اون فوا كتبدا الجيم ديالك ولا شنو كيطرا كتاكزيكوتي هذيك اللي بالورانج هي الاولى باش تبدلوها حيت حنا ملي لا كتبدا راه ما تبداش وانت كتجري تبدا وانت واقف نورمالمون خص تكون ايضا. دونك تجيو ديرو كليك دغوا ديرو سيت از لاير ديفولت ستيت مزيان. دابا حنا غادي خصنا نجيريو لي ترانزيسيون بيناتهم. امتى غادي ندوزو من ايدل لوان ومن ران للجامب اب ومن جامب اب لداون الى اخره فهمتوني. خصنا نجيريو لي ترانزيسيون بيناتهم. باش نجيريوهم غادي نحتاجو دي بوليان ولا غير دو تيب بوليان ولا سوا كيكونوا فغي سوا كيكونوا فوق ترو ولا فولس. دونك غنجيو غادي نكريوهم هنايا انيماتور باراميترز ما تكونوش مسيليكسيوني لايرز تكونوا مسيليكسيوني باراميترز وديرو بلس بول. هنا غادي نكريو واحد الانيماسيون سميتها از واحد البوليان سميتو از جامبينغ كيكون ترو الا كان الكاركتير كينقز كيكون فولز الا ما كانش كينقز.
حيتاش بغيناه الا كان كينقز نلعبو واحد لانيماسيون اللي مختلفه على الا ما كانش كينقز. فهمتي داكشي علاش نزيدو واحد البوليان سميو is falling، يعني واش هو طايح من السما. بوليان اخر اللي هو is running، يعني واش كيجري. صافي هاد ثلاثه كافيين غادي نعرف. دابا غادي نقادو لي ترانزيسيون من idle run. امتى غندوزو من idle run؟ غادي ندوزو من idle run في حالة كما كتجيو كديرو ترانزيسيون، كديرو كليك دغوا ميك ترانزيشن يجي كيصفى مع run. هنا هاد الفلاش هذا كتجيو كدير واحد البليس هنايا على لا كونديشنز. امتى غندوزو من واقفين اللي كنجريو الا كانت is running true. فهمتوني؟ فوالا. والعكس كندوزو من run للايدل الا كانت is running false. ومن بعد عاوتاني من idle jumping up الا كانت is jumping true. فوالا. ومن jump up لداون الا كنتي نتا طاير في السما انت باقي منقز ولكن هابط هاد المره، غادي تلعب ديك لانيماسيون ديال جامبين داون ياك. وهنا لا كونديسيون شنو غادي تكون هي از فالين، يعني انت طايح من السما خصك تلعب لانيماسيون ديال انت كتستعد باش طيح في الارض. دونك از فالينغ فولز ترو شوفو. فوالا. عاوتاني من اوبس خلي هادي ديفولت. عاوتاني من داون لران غادي نلعبوها ملي غادي نكونو is falling. غادي تكون ولات false. وكونديسيون اخرى اللي هي انه is running ستكون true. is running تكون true، يعني باش ندوز من jumping down يعني من هاد لانيماسيون هادي يعني من هاد لانيماسيون هادي داون لانيماسيون ديالو هو كيجري خص يكون is falling ولات false و is running true. مزيان. دابا من idle jumping down يعني من idle وهو طايح لا كونديسيون شنو هي is falling true. وشنو خصو يكون عاوتاني في الروتور من هنا لهنا تكون is falling ولات false و is running مبقاش كيجري يعني واقف في بلاصتو تكون false. فوالا. بقات غير وحده اللي هي من 1 jump up يعني من كيجري كينقز نتا غادي تكون هاد الترانزيسيون هادي في الحالة إلا كانت is jumping true. دونك جو سي بون هادشي اللي كاين. فوالا هما لي ترانزيسيون قاديناهم، ولكن لحد الساعة راه باقي ما شنو نقول لكم. فهمتوما باقي الموفمون هو فهمتوني علاش باقي كتلعب ايدل باغ ديفو. فهمتي هي اللي درنا لها سيت از ديفولت. سمحولي ايدل هي اللي خصني ندير لها سيت از ديفولت. فوالا كان كيلعب ران لحد الساعة باقي يلاه غيبقى يلعب غير ايدل بوحدها. شفتوها لي زانيماسيون اخرين مكيلعبوهمش علاش؟ حيتاش باقا هاد از جامبينغ از رانينغ از فالينغ باقي ما كيدوزوش ما كيوليوش ترو ولا فولس، ما كيتبدلوش لي فالور ديالهم باغ ديفو هما راه فولس. لكن اون فوا از جامبينغ باغ اكزومبل غادي تولي ترو. لاحظوا معايا هو الكاركتير ولا كيلعب لانيماسيون از جامبينغ از فالينغ ولا ترو هو بدا كيلعب لانيماسيون از فالينغ از رانينغ ها هو كيجري. ولكن هاد لي فالور باش غنبدلوهم خصني نبدلوهم طلاقه من السكريبت. باغ اكزومبل غيكون ملي نكونو ركنا على اسباس ومنخزين في السماء غادي نرجعو هاد از جامبين نرجعوها ترو. هادشي اللي غادي نديرو نقادو هادشي كامل غنهاندليوه في السكريبت ديالنا سي شارب. دونك غادي نجيو غادي نقادو داكشي في الابديت. دونك هنا نديرو شويه لي كومونتير موفمنتس هاندلينغ. هنا فين هاندلينا الموفمون هنا الموفمنتس. قولوا لي الا بغيتو هاد السكريبت نخليه لكم. من هنا شنو ماشي موفمنتس جامبينغ هاندلينغ. دابا غادي نهاندليو لي زانيماسيون انيميشنز. اوكي دابا الا حنا كنا كنديبلاصاو على اليمين على اليسار بغينا نلعب لانيماسيون ران. دونك اف غادي نستعملو واحد اللعيبه سميتها مات اف بوين. هاد مات اف هي واحد الانترفاس اللي كتعطينا اكسي لي زوتي ديال المات. فهمتو
متسمعوش الماط تحتاج شي حاجة. لا فالور ابسولي اللي باغي حنايا ماط بوان ابس، باغيين لا فالور ابسولي ديالاش ديال دير اكس، حيتاش كيف ما قلنا قبيله في البنج كتعطي ملي كتورك على فلاش على اليمين كتعطيك واحد، فلاش على اليسار كتعطيك موان زون. حنا بغينا لا فالور ابسولي، واخا نكونو وركنا على فلاش على اليسار عطاتنا موان زون، غناخدو لا فالور ابسولي اللي هي واحد. دونك لا فالور ابسولي ديالها الا كانت بوزيتيف يعني الا كنا حنا كنوركو على فلاش سواء على فلاش على اليمين ولا فلاش على اليسار، شنو غادي خصنا نديرو؟ هما منقزينش، خصنا منكونوش طايرين في السما. اي ار بي بوان فيلوسيتي بوان ايكغيك ايكال زيرو. اشنو غادي خصنا نديرو؟ غادي نديرو سيت، غادي نشدو وفي هاد الحالة غادي نحتاجو بعدا نلعبو على هاد لي زانيماسيون هادو باش يكون عندنا اكسي للانيماتور او البلاير. هذاك الكومبوزون اللي كيلعب على هاد الانيماتور هذا هو هاد الكومبوزون اللي سميتو انيماتور، فخصنا نشدوه، خصني تكون عندنا عليه ريفيرونس فاش كيقولوا ليه ريفيرونس في السكريبت. دونك غادي نجيو هنايا وغادي نديكلاريو واحد لا فاريابل دو تيب انيماتور نسميوه انيم، وغادي نجيو هنايا في ستارت وغادي ندير نفس البلان ديال ار بي، غادي نديرو انيم ايكال get component animator مزيان. وغادي نجيو دابا وشنو غادي نديرو؟ فملي غادي نكونو سوا كنوركو على فلاش على اليمين ولا فلاش على اليسار وما كنقزوش، خصنا نلعبو لانيماسيون ران. دونك غادي نديرو انيم اللي هي ريفيرونس ديالنا على هاد الكومبوزون انيماتور بوان شنو باغي نديرو؟ سيت انيم، نديرو سيت سيت بول سيت بول. باغي نقاد سيت يعني هي قاد بول يعني بوليان، باغي نقادو بوليان اين بوليان. هاد البوليان رانينغ بغينا ناكتيفيه نديروه ترو. داكشي اللي غادي نديرو، غادي نكتبوها كيف ما مكتوبه هنا از رانينغ، كيف ما مكتوبه تعاود تكتبها هنا از رانينغ سينو ما يخدمش از رانينغ. ونرجعوها تشوف فوالا. دابا الا جينا تيستينا اونغيستريت غادي نجيو غادي نديرو تيست. عندنا واحد ليرور هنا في لا كونسول، شنو هي؟ ما عندنا حتى ايرور. نديرو بلاي. دابا الا جيت وراك فلاش على اليمين اوكي كاين شي بلان هنايا is running خليناها بشي حاجة بوزيتيف ويبقى لي صوت زيرو. علاش؟ مزيان ملي طرات لنا هكا حيتاش ما حيدناش ها زيكزيت تايم اللي هي هادي، فنحيدوها من كاع لي ترانزيسيون. شفتوها؟ حيتاش الا ما حيدناهاش كتبقى لانيماسيون كتلعب اون بوكل، فهمتوني؟ داكشي علاش بقات كتلعب ايدل ما كدوزش كاع لران، حيتاش ايدل كتبقى تلعب اون بوكل. خصكم تحيدو في لي ترانزيسيون هاد زيكزيت تايم. بغيت نقول هاد زيكزيت تايم هي انه هاد اكزيت تايم باش متعلقه بانه لانيماسيون ما غادي دوز لانيماسيون اخرى، ما غادير ترانزيسيون حتى تسالي لانيماسيون كامله، فهمتوني؟ ماشي هكا. حنا غادي نشوفو علاش ما خدماتش. نحيدو بعد هذا اكزيت تايم كلشي باش واخا باغ اكزومبل الا كنتي ايدل اون فوا تورك على فلاش على اليمين خصك دوز لران، ماشي تبقى تسنى حتى تسالي لانيماسيون ايدل عاد باش دوز لران، فهمتوني؟ ونحيدو الوقت ديال الترانزيسيون نرجعو كامل زيرو. نرجعو زيرو، نرجعو زيرو، نرجعو زيرو، نرجعو زيرو. سوا ترجعو زيرو كلشي كتحيد منه كيف نفس الشيء. فوالا. دونك ولكن باقي البلان خصنا نعرفو علاش ما خدامش. نجيو نتشيكيو على كنجي الفاليو ديال velocity راهي زيرو، ولكن مكيدوزش ران. علاش؟ is running إلا كان true is jumping إلا كان true is running. اوكي set ball is running true. هنا غادي نديبوغي وغادي نديرو ديبوغ لوغ، غادي نكتبو run running
باش نعرفو واش اصلا الكومبيلاتور كيدخل لهاد البلاصه ولا لا. الا كان كيدخل راه غتكتب لينا في لا كونسول. وي فعلا راه تيدخل، غير هو ما كتاكتيفاش. دونك علاش وي داكشي اللي قلت لكم قبيله. علاش حتى هنايا نسينا ما نكتبلهاش. دونك هاهي موديفيتها، دابا غادي نخدم 100%. فوالا اون فوا غنوريك على فلاش اليمين ندير لها بران، فلاش على اليسار راه شفتو تينقز كلشي. المهم كيتحرك على اليسار كيتحرك على اليمين، ما كاين لي زوطخ ترانزيسيون باقي مكيديرهمش، باش باقي ما هاندليناهمش كاملين. يلاه دابا درنا غير ران، دابا غادي نقادو كاع نهاندليو كاع لي زوطخ انيماسيون. دونك دابا اف بحالاش كنقص اف باش نعرفو منقص هي الا كان ار بي بوان فيلوسيتي بوان ايكغيك سوبيريور ا زيرو. ياك الا كان سوبيريور زيرو يعني انه منقص. باش في هاد الحاله شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو انين بوان سيت بول is jumping غتكون true. مزيان. is و انين بوان سيت بول is falling غادي تكون false. دابا إلا كان تيجي تبالي بوان فيلوسيتي بوان إيكغيك نيجاتيف، في هاد الحالة شنو غادي نديرو؟ في هاد الحالة اشنو غادي نديرو؟ انيم بوان سيت بول إلا كانت نيجاتيف يعني أنه البلاير طايح، دونك غادي نديرو is falling غادي تكون true. و انيم بوان سيت بول is jumping غادي تكون false. مزيان. وفي حالة كانت هي زيرو velocity كانت هي زيرو إذا راه كتكون true. دونك if r b point velocity دابا حنا كنقادو لي كونديسيون هنا اون فونكسيون ديال الفيلوسيتي. إلا كانت هي زيرو شنو غادي يطرا؟ انيم بوان سيت بول is jumping يعني أنه ما منقصش ما كينقصش، دونك راه false. و انيم بوان سيت بول is falling حتى هي راها false، حيت راه هو لاصق في الأرض. مزيان. ودابا في حالة وي هنا في حالة كان في حالة كان كيتمشى، في حالة كنا موركين فلاش على اليمين فلاش على اليسار راه كان اكتيفيو لانيماسيون رانينغ. سينو خصنا نزيدو واحد الالز، نزيدو واحد الالز سينو غادي نديرو انين بوان سيت بول إز رانينغ غتولي فولز. إز رانينغ غادي تولي فولز. اللعبة ديال هادي باش ديروجينا قبيلة لكن المشكل فين كان نديرو مزال. بحال كنا كنتمشاو غتكون رانينغ ترو، ما كناش كنتمشاو تكون فولز. دونك هادو هما كافيين باش اننا نهاندليو لي زانيماسيون ديالنا ابار ديال الجامبينغ. سي كلشي سي بون هنا. دابا الا جينا هنا ليونيتي نتسناو يكومبيلي ونتيستيو شوف واش نسينا شي حاجه ولا نديرو بلاي. فوالا ممكن نمشي على اليسار نمشي على اليمين كنلعب ران كنوقف كنورك على والو تيلعب ايدل، كنمشي على اليسار على اليمين تيلعب الانيماسيون، تنقص تيلعب جامب اب، يفوا تيبدا طيح تيولي يلعب فالينغ جامب داون. فوالا كلشي دابا زين كلشي سامسين. بقات لنا حاجه وحده هي انه ملي نوركو على فلاش على اليسار يدور يشوف على اليسار ميبقاش هكا. دونك غادي نهاندليوها دابا في سكريبت، غادي نجيو غادي نهاندليوها بواحد لا فاريابل دو تيب بول يعني بوليان سوا ترو سوا فولس، نسميوها لوك رايت يعني واش كيشوف على اليمين. في الاول ديال الجيم ديالنا غادي يكون فعلا تيشوف على اليمين، دونك نسالزيوها لترو. اشنو غادي نديرو؟ غادي نجيو غادي ندير نقاد هادشي سوا في الابديت سوا في is wait for an editor command to finish.
دونك غادي نجيو غادي نديروها في الليت ابديت، ولا تقدروا ديروها حتى في باش كيقولوا ليه حتى في الابديت نيت، غير الفرق هو انه نجي نكتب هنا ليت void late update. الفرق هو انه هذه كتيكزيكوتا من بعد الابديت، كيف تقدروا ديروها حتى في الابديت. كنحاول شويه دابا نزرب حتى طولت في الفيديو شويه وطاح الظلام كاع. المهم ليت ابديت، حنا هنايا غادي نهاندليو كيفما قلنا واش كيشوف على اليمين ولا على اليسار. في الحالة الا كان if التليفون تا هو ديشارجا، دونك if direction point x، ياك الا كنا كنورقو على فلاش على اليمين كانت بوزيتيف، شنو غادي خصنا نديرو؟ خصنا نديرو ديك لوك رايت خصها تكون ترو، حيتاش كنورقو على فلاش على اليمين يعني خصو يشوفو على اليمين. ولكن الا كانت if direction x نيجاتيف غادي خصنا نديرو لوك رايت تولي فولس، حيتاش مورا كاين فلاش على اليسار خصنا نشوف على اليسار. مزيان دابا غادي كيفاش غادي نقدروا نرجعو كيشوف على اليمين ولا على اليسار؟ غنديروها انطلاقا من اللوكال سكيل اللي هو هذا. نتوما لاحظوا البلاير عرفتي كتطفى لي التليفون دابا نمشي ليه على الريجستر. المهم باش غادي نقلبوا البلاير ديالنا نقلبوه من هادي، الا راك كما كتلاحظوا هنا في سكيل في اكس رجعناها ما بقى ماشي واحد، رجعناها ناقص واحد كيتقلب كيبدا يشوف على اليسار. فمن هادي غادي نبداو نلعبوا على البلاير ديالنا واش كيشوف على اليمين ولا على اليسار، نرجعوها سالبه ولا موجبه. مزيان فداكشي علاش غادي نجيو غادي نديكلاريو واحد لا فاريابل دو تيب فيكتور 3 نسميوها لوكال سكيل. عاوتاني المشكله ديال ملي كطول الفيديو في الكاميرا كيتقطع ديالها. المهم وغادي نجيو هنايا غادي في ستارت غادي نجيو وغادي نديرو لوكال سكيل. شنو غادي نافيكتيو ليها؟ هي ترانسفورم. ملي كتكتب بحال هكا ترانسفورم the transform attached to this game object، يعني الجيم اوبجيكت اللي حنا حاطين عليه هذا السكريبت هذا هو البلاير، يعني ترانسفورم ديالو هو اللي غادي نعطيوه لهاد لا فاريابل ديالنا لوكال سكيل. نشوف الترانسفورم ديالو اللي هو هذا، حنا ماباغيش ترانسفورم كامل باغي غير سكيل. داكشي علاش غنزيدو نديرو بوين نكتبو لوكال سكيل. فوالا وهاد لا فاريابل لوكال سكيل شنو غادي نديرو ليها؟ هي باش غادي نتحكمو فيه واش نشوف على اليسار ولا على اليمين. دونك الا كان البلاير ديالنا كيشوف على اليمين امتى غادي خصنا نقلبوه؟ الا كان كيشوف على اليمين ولكن في نفس الوقت اشنو في نفس الوقت الار بي بوين فيلوسيتي ديالو بوين اكس على لاك ديال اكس راها نيجاتيف، يعني انه كيتمشى على اليسار ولكن كيشوف على اليمين. في هذه الحاله خصنا نقلبوه. اوكي وفي اي حاله اخرى عاوتاني خصنا نقلبوه. دونك ردوا البال من لي بارونتيز بابا ممكن لوك رايت اضرب. اوكي فهمت البارونتيز دابا لهنا اند وامتى عاوتاني نفس الحاجه غادي نشد غادي نكوبي هادشي كامل بنفس لا كونديسيون نعاود نحطو عليها هنايا، ولكن ماشي كيشوف على اليمين كيشوف على اليسار. كنديرو بوين ديكسكلاماسيون باش نديرو لا نيغاسيون، يعني ماشي لوك رايت لوك ليفت كيشوف على اليسار اند ريجيد بادي فيلوسيتي على لاك ديال اكس كيتمشى على اليمين. هو راه كيتمشى على اليمين ولكن كيشوف على اليسار. في الحالات هي فين خصنا نقلبو، هادو هما جوج حالات الوحيدين اللي خصنا نقلبو فيهم الكاركتر ديالنا. شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو غنشدو ديك لا فاريابل لوكال سكيل اللي كيفما نتوما عاقلين حنا مستوكين فيها هاد لا فالور هادي. شنو غنديرو لها؟ لوكال سكيل حنا مستوكين فيها ماشي غير هادي، مستوكين فيها اللوكال سكيل هي فيكتور 3. انا كتبت هنا فيكتور 2 فيكتور 3 تحتاج عندها اكس y زد. دونك شنو غادي نديرو ليها؟ غادي ناكسيديو بالضبط للاكس. شنو غنديرو لها؟ نضربوها في موان 1. في هاد الحاله الا كانت 1 غادي تولي موان 1، كانت موان 1 غتولي 1. فهمتوا؟ ابخي شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو لوكال نشدو ترانسفورم بوان لوكال سكيل اللي هو هذا. حيت هنا حنا شنو بدلنا غير لا فاريابل اللي عندنا هنايا، ولكن غادي نشدو ديك لا فاريابل ونافيكتيوها لهاد الترانسفورم هذا.
مثلا غادي ندير لها ايكال لوكال سكيل. إلا جينا دابا ودرنا بلاي فوالا ها هو لي زانيماسيون تيتلعبو، مي باقي البلان ديال لوك رايت في ليفت باقي متقادش. علاش؟ غادي نجيو غادي نشوفو دونك لوك رايت لوك غادي نجيو غادي باش يبان لينا كتعاوننا ديك اللعيبه ديال السيريالايزد فيلد حتى في الديبوكاج فهمتوني. باش هاد لي زويت سوا غادي ندير له هنا سيريالايزد فيلد ولا غادي نجي هنايا وندير هنايا في اش كيقولوا ليه هنا ندير المود ديبوغ ونجي هنايا البلاير. كما كتلاحظ دابا ولات كتبان لنا لوك رايت ها هي راه بوزيتيف. نشوف دابا الا وركت على فلاش على اليسار واش تولي نيجاتيف. يعني ولات نيجاتيف غير هو لانيماسيون متلعباتش. اوكي المشكل مناش جا المشكل لوك رايت ترو لوك رايت فولز لوك رايت الفيلوسيتي نيجاتيف نزيد. وي سمحولي هنا راه ماشي اي هذا هو الغلط. المشكل هنايا خصنا او، يعني يا اما انت كتشوف على اليمين فهمتوني، يا اما انت كتشوف على اليمين ولكن كتمشى على اليسار خصك تقلب، اولا انت كتشوف على اليسار ولكن كتمشى على اليمين خصك تقلب. يعني او هادي اولا هادي ماشي لي كونديسيون بجوج يكونوا متحققين وحده ولا الاخرى. هذا هو المشكل. دابا غادي نخدم 100% خصني غير اونغيستري نرجع للسكريبت نرجع لليديتور ديال يونيتي غادي ندير بلاي اي فوالا هاهي لانيماسيون ديالو هو طايح كتلعب هو كينقص كتلعب وهو طايح تمشي على اليمين مزيان تمشي على اليسار مازال شمتينا يا وليدي. لوك رايت باقي شي بلان. سمحوا لي انا راه غلطت فين غلطت في لا كونديسيون بحد ذاتها. فين خصنا نشيكيوه ماشي هو واش الفيلوسيتي بوين اكس راها نيجاتيف ولا بوزيتيف. خصنا نشيكيو هادي نشيكيو هاد السكيل هذا واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف ولكن لوك رايت راها فولز يعني كيشوف على اليسار خصها تولي نضربوها في ناقص واحد فهمتوا. خصها تقلب والعكس فهمتوا. هنا فين غلطت فخصنا نتيستيو واش اش كيقولوا ليه لوكال سكيل بوين اكس واش راها نيجاتيف لا ولا راها بوزيتيف فهمتوني. بوين اكس ففي حالة كانت لوكال هادي راها نيجاتيف يعني انه هانتوما الا كانت هادي نيجاتيف ولكن لوك رايت راها ترو يعني انه البلاير تيشوف على اليمين. فاشنو غادي خصنا نديرو خصنا نقلبوه فهمتوا. حيت هادي راها نيجاتيف ولكن تخيلوا معايا هو راه تيشوف على اليمين في هاد الحالة خصنا نقلبوه. وعاوتاني نفس البلان بالنسبة إلا كان كيشوف على اليسار ولكن لوك سكيل هادي راها بوزيتيف هو راه تيشوف على اليسار. لوك رايت راها فولز يعني تيشوف على اليسار ولكن هادي بوزيتيف فخصنا حتى هي نقلبوها. فوالا دونك دابا راه غادي نخدم دابا غادي ندير غير مازال دابا غادي نخدم 100%. هنا بالنسبة للترانسفورم بوان لوكال سكيل هادي سي ان فيكتور 3 كنافيكتيو لواحد الفيكتور 3. هاد الفيكتور اللي موديفينا ليه الاكس ديالو اللي كنبقاو نقلبوه كنبقاو نلعبو بيه. نخليو يونيتي تكومبيلي ونديرو بلاي ايوا. دابا نورك على فلاش على اليسار هو تيتقلب نطلق توقف على اليمين تيمشي على اليمين اليسار اليسار تينقص تيهبط تيهبط تيدور. فوالا دابا كاع لي زانيماسيون راهما خدامين مزيان. فوالا كيبقى ليكم نتوما تلعبوا شويه بهذوك لي كونطرانت كاملين ديال ريجيت بادي تطلعوا ليه لاماس ديالو تعطيوه في لاماس باغ اكزومبل 10 باش يولي صعيب شويه يبدا ينقص غير شويه ولا تزيدوا ليه في السكيل ديال شتي ما كاع طلعتها بزاف 10 سطحو الى غير جوج شتوها باش يبدا ينقص غير شويه اولا تخليوها واحد وتجيو هنايا الجرافيتي سكيل ترجعوها 3 شتوها. فوالا ها هما كاع لي زانيماسيون دابا مقادين نتوما كيبقاو ليكم لي بارامتر تلعبوا بهم كيفما بغيتو وتبيرسوناليزيهم. هذا هو الفيديو ديال اليوم كنتمنى يعجبكم. الا كان عندكم شي تساؤلات سولونا في لي كومونتير ان شاء الله.